عسلامة ومرحبا بكل متابعين قناة يد الياسمين. كالعادة قبل ما نبدو في الفيديو ما تبخلوش علينا بالجيم، الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس باش نحكي لكم على كل جديد يصير في تونس وخارج تونس زادها. المهم اليوم باش نحكوا عن حالة الصحية اللي رانيا التومي اللي سمعنا بها مريضة لها مدة. رانيا التومي مرضت كيف ما مرضت قبلها زازا وريهام بن عليا زوجة علاء الشابي. المرض هذا مرض خطير، قاعد نهارات هذوما يدور في تونس. المرض هذا مش أقل خطورة من الكورونا، بعد أن كشف أطباء عن انتشار متحور يشبه زكام في تونس، وهو مرض خطير وأصاب العديد من التونسيين، ويعني عنده خطورة أنه يتمثل في الإرهاق. البدن كامل ينجم يصيبه، خاصة الأعضاء الداخلية كيف الكلوية كيف الرئتين. يعني لازم الإنسان يداوي روحه ويزيد يبقى يعس مدة طويلة إذا كان فما أعراض جانبية لهذا المرض، حيث أكدوا رانيا التومي إصابتها به ومعاناتها منذ مدة طويلة وخوفها من الأعراض الجانبية. ربي يشفيها وربي يشفي كل مريض. ورانيا حاليا قاعدة صحتها توصلنا إنها قاعدة حالتها تتعكر أكثر فأكثر. ربي يشفيها وما نتمنوش المرض لأي إنسان مهما كان. وصلنا هنا لنهاية الفيديو، نخليكم في وديعة ربي. قبل غريب نشرب غريبكس ولا فرفكس، بس نلف روحي مليح ونخرج نشرب حاجة فيها فيتامين سي ونخرج نعمل درف جو دورانج درف درونجية ونخرج نتصرف عادي. أول مرة انتهت هكا البارح بركة عرفتك اللي قلت يا ارتحت شوية، قمت طيبتك وتحركت شوية في الدار، بعد عملت كيما شوت رجعت من الأول جديد ليلة كاملة نتوجع نجلس، بعد نرجع نسخن، بعد راسي يرجع يوجع. واليوم منجمتش حتى نهز راسي من الفرش باش نمشي نقوم حتى نعمل قهوة، ما نجمتش، حاسة في روحي سيء كو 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 ما نعرفش. انتوكا هو ابارامون فيروس اللي يدور على الناس الكل. البريود هذيا ديجا قبل البريود هذي معناها شهرين اللي نكلمو يقولي مريض جاتني قريب قوية نضرب بجمعة جيت بالفرش باشا. لا أنا الحقيقة ما نحبش قاعدة ياسر هكا بالمرض، سورتو نحب قاعدة الدار ما نحبش بالمرض. نحكي لكوش كي كحكة دي راسي حسوا هكا باش يطلع. انتوكا شكون كيفي حبيت نعرف شكون كيفي مريض، فاش لي تعملوا شو الحاجات اللي تشربوا فيهم، شنو الأدوية اللي تشربوا فيهم، اسكو لازمكم تمشيو تبيبوا